شاهدوا متابعينا الكرام طرد كمال المراسل الجزائري لقناتنا الجزائرية من المغرب في طائرة إلى تونس ثم إلى الجزائر. بصراحة لم يكن يجب أن يقول ذلك الكلام على المغرب، لأن الافتتاح كان رائعا وملاعب المغرب عالمية، لكن تسرع في الكلام، لذلك تم ترحيله وطرده من المغرب. كمال رحلوه صحفي، راكم عارفين كمال المهوي، رحلوه رسميا الترحيل ديالو. هذا بنادم اللي كان يسب في المغرب ويسب ويسب ويسب، جاي داخل forcé، جاي بقى يصرح لك عند الباب ديال الفندق، فندق عادي. بغى يردنا بحال كوت ديفوار ويرد المغرب بحال الكاميرون ويرد المغرب بحال اي دوله. ايوا حنا درنا معك على الواجب وزدت سبيت المغرب وسبيت. انت من ساب المغرب وساب لقجع وساب كلشي، علاش جاي؟ شكون اللي دخلك مع ذاك الوفد؟ دخل مع ذاك الوفد. هيا حتى حنا درنا معاك الواجب، هيا تركب في الطياره، روح لتونس، من تونس ولي لاش. عادي عادي، اليوم راك دخلت عادي عادي، باش مرة اخرى تعلموا، مرة اخرى درس، هذا درس باش بنادم يتعلم، باش بنادم يتعلم. ممكن تسب ضرب تسب، لانه انت اصلا عندك interdit باش تفوت في القنوات هذه وحده، interdit باش تفوت فيهم، لانه راك معاقب عندنا في الجزائر، معاقب بالضبط السمعي البصري، وجاي وتسب ومنا ومنا وباغي تلعبها، ها وفي الاخير متزوج في الفندق، هربت كاع متزوج في الفندق، قاعد في الفندق الليل ونهار حتى ترحلت. عادي. شوف المهم هذا درس باش تتعلم، انت كمراسل خليك زوين، خليك زين مع كاع الدول، مراسل خليك زين مع كاع العالم، لانه غتمشي لهم ليه؟ تمشي لهم تخرج صدراك وفي القنوات وتسب في القجع وتسب في المغرب ومنا وداروا لنا مؤامرة ويديروا الكولاسه ويبكي وكذا منا، وياك النهار تمشي عند شيبة وتسول شيبة ومنا وانتوما درنا معك الواجب، حنا ما درنا معك الواجب. المهم الحمد لله رحلوك وتهنينا. تعرف باش انا عندي شو، انت تاع الفتنة، انت ماشي انت تعليق ولا انت شي حاجة، انت ناس تاع الفتنة، انت جاي دير الفتنة. المهم ركب في الطيارة وقلع، ما عادي، هذيك الفتنة روح ديرها عندك في هذاك الكوري ديال النهار، وقف غير قناة النهار ودير الفتنة على راسك وسب على روحك. بصح باش تدخل البلد شرفاء، بلد اللي مستعرف بها العالم. شفت البارح الافتتاح كي داير، شفت الملعب كي داير، شفت الدنيا كي دايرة، بلد مضيافه، بلد تبغي كاع الافارقة، بلد تبغي العالم كامل، وانت جاي باغي تركب على الموجه، باغي تسبهم وتدخل صحة. ندخل عند بلادكم صحة، تدخل لبلادهم صحة وما ردوك، ما قعدتش ساعة ولا جوج سوايع قعدت على برا الشارع معايا. انا شفتك وانا درت معاك الواجب، ما انت قعدت واحد الساعة وانا شفتك وانا قلبي وجعني، قلت هذا واش يدير هنا؟ انا درنا معاك الواجب، درنا معاك الواجب، ما شفناكش خرجت للشارع، انت قاعد في الفندق، الفندق ركبوك المطار، المطار تونس، تونس دب عادي عادي عادي. مرة أخرى تعلم، مرة أخرى من الإنسان يتعلم، من الخطأ يتعلم الإنسان، لأنه هذيك البلد مع جاية محتاضنة la Coupe d'Afrique، ما يدخلهاش واحد بحالك يسبها، ما يدخلش واحد بحالك يسب الناس، لأنه أنت سبيت كاملين ولد عمي، سبيت كاع كاع كاع، سبيت الملك، سبيت الشعب، سبيت الاخر، سبيت مالك. وراه كاين واحد صحفي اخر، ها راه كاين واحد بنادم اخر غادي نطلعوا عليه شوية، طلعوا حتى هو العماري، القناة بيه صحفي بقناته، بقاش هو صحفي. تخيل جاي يدير القناة ديالو، جاي دير الاخر ديال la Coupe d'Afrique، وغير تما تشوف الاخبار ديالهم تما يسبوا المغرب. علاش؟ ما عرفتش انا المرض هذا، الناس موسوسه. هما المصريين شكروا المغرب، قال لك المغرب صعبها على العالم. شي وحدين جاو قال لك الراية ديال الجزائر ما كايناش. اش تكذبوا؟ الراية ديالنا كانت تما. البارح باغي ديروا الفتنة وراهم مغطينها في حفل الافتتاح. ها والله فيكم، شوف العالم كامل يشكو في المغرب الا بعض ديالنا، بعض الجماهير الجزائرية كانت في الملعب ديال مولاي عبد الله. كاين بعض الجماهير مشاو تفرجوا المقابلة الافتتاح، وكاين بعض الصحفيين ديالنا اللي عندهم les pages كانوا في الملعب يتفرجوا. واش ما عجبهمش الملعب؟ بعض المؤثرين راه كاع وراو الرباط وكازا، راه عجبتهم الدنيا كاع عجبها، الا هذا الصحفيين اللي هو سب المغرب ومهان المغرب وسب القجع وجاي يدخلك في المطار. يلا bye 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 يا chéri bye bye. المهم شوف هذه ما تنساهاش، هذه غتعطيك درس باش تتعلم المرة الجاية كيفاش تتعامل مع الدول، كيفاش تتعامل مع الناس، كيفاش تخدم. ماشي غير واحد وقول انا مراسل ولا انا اعلامي. اعلامي عنده حدود، يخدم في الحدود ديالو. اخويا انت الا ما متعلمش ثقافة الاعلامي، تحترم الشعوب وتحترم العالم، ما هذاك الشيء الا بغيت نتايا باش دير هذاك الشيء تسب القجع. باش يرضاو عليك من فوق، راك غلط. راه ما يرضى عليك حتى واحد من فوق. انت من سبيت القجع وسبيت المغرب راه ما يرضى عليك حتى واحد. هذه من جهة باينه هذه، انت سبيتهم وجاي داخل عندهم، زعما هذه ماشي دولة، هذه ما عندها والو، ما عندها سيادة، ما عندها والو، غير واحد دخل direct. ما درنا معاك الواجب، صيفطناك قلع، هذا الشيء اللي كاين، تهنينا منك عادي يعني. عادي والله لا عادي. هذه باش نروح نتعلم والله. وقلنا كي كنت داير في l'hôtel، كنت قاعد في l'hôtel داير هاك وتشوف في الانترنت، تشوف التليفون، الدنيا مقلوبة عليك. قاعد في l'hôtel وتتفرج في التليفون، الدنيا مقلوبة عليك، حتى واحد ما شوف. وهذه كل شيء متفقين عليها بانك تستاهل الترحيل، وكل شيء كانوا متفقين عليها بانك تستاهل الطرد من المغرب، لانك انت انسان مستفز، انسان نتاع فتنه، انسان ما جايش باش تغطي كاس افريقيا وكل شيء، انت جاي باش دير المشاكل في المغرب. وراه حتى بن سديره ما اتفقش معاك، تاع حفيظ الدراجي جبرو يقول حفيظ الدراجي هو خايسب في المغرب، ما اتفقش معاك، ولكن هو حفيظ الدراجي راه في الاولى ما جاش، عارف راسو ما كان لا فيزا لا والو، قاعد في بلاصتو يقول قاعد فين نخلق مشكل في المغرب. حفيظ الدراجي اللي كان دخل المغرب يخلق مشكل كبير، انه حتى هو غادي يبقى في l'hôtel محشي وغادي يقولوا له ولي تروح، واخا يجيبوه معاه قطر كاع، قطر يعطيوه الجنسية ويدخلوه بها ما يدخلش. هذا خصو يتعلم هاد الحوايج. المهم ما شوف، قال لك اللي ما رضى بخبزه ما يرضى بنص. كنت جاي l'hôtel تاكل تشرب في المغرب وتبرع وتمشي للقهاوي وتشوف الدنيا وتشوف العالم وتشوف بحال اللي راك في اوروبا، بحال اللي راك في دولة اوروبية وتحوس وكذا منا. بغيت الافارقة، كنت مشيت لكوتيفوار كلات الاخر، كلاك البعوض وكلاك المشاكل، وكنت في الكاميرون الوسخ وكذا منا. من جيت لدولة اللي اوروبية والبنية التحتية عالمية، كلاك فمك. باغي انت شكون انت ما شكون؟ لا عادية، ها وريك عادية، حتى حنا درنا لك العادية والله العظيم. شوف انا.